بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده احنا جايين نتكلم في مشكله كبيره، في مصيبه او في كارثه، وهي السولر. لان الناس اللي مستسهله الموضوع ومكبره دماغها، احنا هنوريكم ايه اللي بيحصل في اخواتكم المصريين بسبب السولر. امبارح في شبرا عندنا في شارع احمد حلمي، الميكروباصات اللي ماشي بينزل الركاب غصب عنه، يعني عربيته تتكسر من سواقين زمايله. ما هو الناس دي غلط اللي بتعمله برضه، بس من حقها، الناس دي عايزه تاكل وتشرب. لما اشوف انا مش عارف اجيب جاز بقالي 3 4 ايام وناس شغاله، طب انا هصرف منين؟ النهارده 13/3/2013 في شبرا برضه عند موقف عبود، واحد صاحبي جاي من شغله، وطبعا نزلوهم من العربيات، وبالصدفه ان معاه الكاميرا وصور. الشارع ده من الشوارع الأساسية الكبيرة في شبرا عند موقف عبود، وطبعا كل جمهورية مصر العربية عارفة موقف عبود عامل ازاي الشوارع حواليه. لما يبص يلاقي الشارع على الصفين واقف والناس مانعين، او السواقين مانعين العربيات تعدي، وضرب نار وقلة أدب. ده مش في شبرا بس الكلام ده بقى، ده احنا اللي مصورينه في شبرا، لكن اي حد منكم اكيد عارف ان الكلام ده بيحصل في جمهورية مصر العربية كلها. حصل في العمرانية، وحصل في الجيزة، وفي اسكندرية. كان على الانترنت الصور موجودة من يومين. فطبعا احنا الاول هنقول لحضراتكم تعالوا نشوف الفيديو وبعدين نكمل. يلا يا ابني، دي همجيه وقلت ادب دي طبعا. كلهم لله يا اخوان، كلهم لله، ربنا ياخدهم كلهم لله زي ما هم معطلين. حزب الله الوكيل فيهم.
عشان في مصلحة. بعد ما شفنا المهزله دي مع بعض، احنا بس الاول بنعتذر عن ان الصوره مش كويسه، بس هو ده كان المتاح. يعني هو الراجل بطل ان هو صور الكلام ده، لان الكلام ده كان في ناس هناك معاهم موبايلات اتكسرت، وفي زي ما انتم شفتوا في اللقطه في عساكر موجوده. العساكر دي من كتيبه في نفس المكان ده، خرجت المفروض ان هي تساعد او المفروض ان هي تفتح الطريق. طبعا وقفوا اتفرجوا، الناس عملت شغل عنهم، ده جيش وشرطه، الناس وسعت الطريق ومشت، ودول وقفوا اتفرجوا. اللي حصل منهم ان في ضابط شاف واحد بيصور بموبايل، زقه من ايديه، وقع الموبايل منه في الارض، بيقول له ليه كده حضرتك؟ قال له لا انتوا بتفضحونا وبتفضحوا مصر. يعني ايه بيفضحوك؟ يعني ايه بيفضحوك؟ هو هنعيش مذلولين؟ يعني نقول بنفضحك؟ لا يا عم نفضحك، احنا ما بنفضحش مصر. احنا عايزين نشوف اللي متواطئ، وعايزين نشوف اللي ساكت عن الحق ونكشف عشان الناس تتكلم، عشان الناس تسكت. ما تسكتش، لان الموضوع ده مش في شبرا بس، زي ما قلت الموضوع ده في مصر كلها. احنا عايزين الناس اول ما حد يشوف غلط يصوروا، ما نقعدش ساكتين. دلوقتي انا بسأل الدكتور محمد مرسي، فين خطة ال100 يوم بتاعتك؟ او ال100 نيلة او ال100 سنة اللي انت قلت عليها؟ كانت من ضمن الخطة دي، من ضمن ال5 حاجات السولار. طبعا ال100 يوم باين ما عدوش، ال4 سنين بتوعك كده شكلهم هيقعدوا 7000 سنة تاني. احنا عايزين نسأل الناس انتوا فرحانين ليه؟ انتوا ساكتين ليه؟ لا، في ناس بتتكلم، في ستات كمان ارجل من الرجاله كتير بتطلع تتكلم. لكن اللي احنا شايفينه ده مهازل والناس ساكته. يا عم انتوا فاهمين حاجه؟ لا اهو احنا بنفهمكم وجايبين لكم الصور، احنا بنقول لكم اتفرجوا، بنقول لكم هنفضل كده لحد امتى؟ الجاز بتاعنا بيروح لغزه. الدكتور مرسي ما يعرفش الا شويه المطبلاتيه اللي وراه بتوع البخور اللي بيبخروا له، ويعرف المرشد ويعرف الشاطر ويعرف العريان ويعرف اللي قالع ويعرف اللي لابس ويعرف الناس دي. لا احنا بنساله بقى، احنا بنساله الناس اللي اديتك اصوات. انا ما اديتكش. الناس اللي اديتك اصواتها دي هتعمل معاها ايه؟ بتجوعها؟ احنا امبارح شايفين في التلفزيون واحده بتقول احنا اسفين ان احنا اديتك صوتنا، ان احنا اديناك صوتنا، واحده من الصعيد. انت عايز ايه مننا؟ ما تطلع كده على المكشوف تقول انا عايز اجوعكم، تقول للناس هاجروا، تقول للناس اعملوا، لكن ما تسيبش الناس كده، ما تسيبش الناس جعانه، ما تسيبش. ما تجيبليش وزير بترول يجي يقول له 5 لتر بنزين. يعني ايه 5 لتر بنزين يا عم؟ انت مش وزير التعجلاتي. اما تيجي تقول لي 5 لتر بنزين يعني ايه؟ النظام الفاسد اللي كنت بتقول عليه فاسد ما كانش بيعمل كده. ما كناش بنشوف طوابير، ما كناش بنشوف 3 ترغفه. كان بيسرق بتقولوا كنا احسن من كده. كنت بتقولوا بيسرق، اسرقوا زيه واكلونا، اسرقوا زيه ووفروا الجاز، اسرقوا زيه وخلوا فران العيش تسرق اللي تبيع الدقيق. انما انتوا ما بتسرقوش، وعايزين تنشفوها على الكل، وعايزين تخربوا الدنيا، وعايزين غزة وحماس. ده اهم حاجة عندهم، هم دول المصريين. انما احنا هنا مش مصريين، احنا ولاد كلب بالنسبة لكم وعبيد. لا فوقوا بقى، فوقوا بقى. الناس ما بتخافش والناس ما بتخربش، ومش الناس اللي سرقت ورق امن الدولة. دي لسه ده ليها قاعدة كبيرة وهنتكلم فيها مع بعض. انا بس بكشف للناس الحقائق، بقول للناس فوقوا، وبقول للناس انا عندي اقتراح حلو بقى احسن من الجاز واحسن من الكلام الفاضي ده. بصوا يا جماعه، من دلوقتي كل واحد من الشعب او كل اسره يعني تشتري لها حمار او حمارين، لان موضوع الجاز شكله هيطول. فاحنا نعمل ايه؟ نشتري حمار، لا جاز بقى ولا بنزين ولا مخالفات ولا اي حاجه، وتكسر اشارات براحتك وتعمل اللي انت عايزه
ولا تروح المرور زي ما انا كنت رايح النهارده وما عرفتش بسبب المصايب دي. ليه؟ ليه؟ فانا عن نفسي هشتري حمار وكله يشتري حمار عشان احنا هم بيستحمرونا، فاحنا بقى نجيب لهم حمير على الحمير اللي هم مفكرينهم حمير. هاتوا حمير ويبقى هو ده شعار البلد، حمار لكل مواطن، برعاية الدكتور الأستاذ الرئيس الفذ العظيم محمد مرسي. أشكركم. نايس.